السلام عليكم شيرات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله راكم غايه ومهنيين وفرحانين نتوما وكاع العائله تاعكم. كيما راكم تشوفوا الشيرات، رجعت لكم بالفيديو اللي وعدتكم به. الفيديو تاع اليوم راح يكون سبيسيال على لي باغور مع السعر والوزن. موديلات بزاف شابين الشيرات سوليد في اللوكال وفي الطاليان. وقبل ما نبداو باول موديل نقول لكم ما تنساوش تدعموني بجيم، واللي جديده نقولها مرحبا بك، اشتركي في القناه باش يلحقك كاع جديد. نبداو باول موديل الشيرات، واللي هو هذا اللي راكم تشوفوا فيه في اللوكال بزاف شباب، عجبني يعمر الرقبه كما راكم تشوفوا. السعر تاعو الشيرات هذا 30 مليون وفيه 30 غرام، يعني راح حاسبه مليون للغرام. ما تنخلعوش الشيرات كي نقول لكم راه حاسبه مليون للغرام ولوكال. الذهب المحلي تاني يختلف على حساب النوعيه، كاين تاع 850، كاين تاع 950، كاين تاع 980، وكاين اللي يلحق حتى المليون كيما تاع الطاليان، يبدا من مليون حتى المليون و300. هنايا في هادو الموديلات اللي غادي تشوفوهم ما كانش اللي حاسبه بمليون و300، الحمد لله يعني ملاح. وقبل ما نروحوا للموديل الزوج الشيرات، نذكركم بقناتي الثانيه والاحتياطيه همسات وحكايات مع صفيه، راح نخليها لكم في اول تعليق مثبت. نتمنى منكم الشيرات تروحوا وتدعموني فيها بابوني وتعليق شباب، وان شاء الله يعجبكم المحتوى. نروحوا للموديل الزوج الشيرات، واللي هو هذا بزاف سوليد بزاف شباب كما راكم تشوفوا عندكم. هذا الشيرات يدير 36 مليون، فيه 39 غرام. علاش هذا الشيرات ما راحش دايره مليون الغرام؟ عندكو هذا راه حاسبه 940. يعني كل موديل وكل نوعيه تاع ذهب تختلف. صاي الشيرات ما تخلطوش قاع الذهب كيف كيف وقاع، حتى في الذهب الايطالي وكاين نوعيات غاليين، كاين اللي يدير مليون، كاين اللي مليون و150، كاين اللي حتى المليون و300 كيما ذكرت لكم. عندكم الشيرات هذا بزاف سوليد. لا غورمي تاعه تاني شابه، او البراسلي الخاتم تاني بزاف شابه وكبيره، وجايه سامبل بالنسبه اللي يبغوا حاجه سامبل، ما يبغوش حاجه شارجي دوك الخواتم الكبار اللي يجوا معمرين بزاف وكاع. كيما هكا. وسيرتو العرايس ولا الرجال اللي باغيين يتزوجوا وشارطين يديروا باغور وكاع، ما يليق لكم غير كيما هكا. عندكم السلسله تاعه بزاف شابه، عجبني هذا الستيل. تاني صورت لكم القفل الخلفي باش تشوفوا غايه غايه. دائما نحوس نصور لكم التفاصيل، يعني قبل ما تشروا اي موديل تشوفوا التفاصيل. حق الشيرات غادي نخلي لكم المعلومات الكامله تاع البيجوتري في صندوق الوصف، لا باغ دانفو. صاي الشيرات هكا اي وحده باغيه تروح عنده باغيه تشري وكاع يسهل عليها الامر. وتاني الشيرات كي تروحوا عنده قولوا له جيناك من قبل امير، بالك كاش ما يعاونكم ويخلي لكم شويه. يعني من نيتي الشيرات عامل وحده قالت له انا جيتك من اليوتيوب وتهلا فيهم. نروحوا لهذا الموديل تاع الطاليان، هذا واه غالي. علاش؟ خاطرش ماركه بزاف شابه كما راكم تشوفوا، جايه فيها لي كولور وكاع، وصافيه ما فيهاش كاع لي بيير، وفي نفس الوقت موديل جديد. كما راكم تشوفوا الشيرات بزاف شابه، لا فينيسيو تاعها تهبل. حاولت اني نصور لكم القفل الخلفي تاعها. شوفوا الشيرات فيه هذيك البياغه جايه كي شغل دمعه ولا ما على باليش، جايه بزاف شابه وطابعتها. الخاتم تاعه تاني شابه وجايه سامبل. المناقيش ما نحكي لكمش، عندكم كي دايرين جايين كي شغل كالشلال هكا. انا عجبوني هاد المناقيش اللي جو طوال. والسلسله كما راكم تشوفوا جايه مزدوجه، فيها هادوك زوج رونديلات تاني متلاصقين، وجايه هكا هاوده وشابه هادي ما شاء الله. هذا الشيرات اللي راهم باغيين موديل شباب وراهم واجدين وعندهم دراهم، ننصحكم الشيرات بهذا الموديل. عندكم كي داير؟ قلت لكم الشيرات هذا طاليان حاجه شابه. هنايا راني جايبت لكم لي موديل ما كانش اللي يلحق مليون و300، بصح كاين موديلات يلحقوا حتى المليون و300. بصح كي شفت واحد الانتقادات البطاطا راها غاليه والبصل راه غالي ومنا وليت نحاول شيرات ايفيتي هادوك لي موديل اللي يكونوا غاليين، وليت نجيب لكم غير حاجه شويه موان شير.
والله غالب الشيرات كيما تعرفوا الذهب راه غالي في كل مكان، ماشي غير عندنا في بلعباس ولا في الجزائر ولا قاع في البلدان. نرجعوا للسعر تاع هاد الموديل الشيرات 46 مليون فيه 37 غرام. علاش غالي كيما هكا؟ خاطرش قلت لكم هاد الماركة بزاف شابة، وطاليان حاسبه مليون و150 للغرام كيما راكم تشوفوا. نروحوا لتاني موديل واللي هو هذا اللي راكم تشوفوا فيه. هذا الشيرات تاني شباب لوكال، يعني جاي ماسيف حاجة شابة، تقدروا تلبسوه للدوم. ننصحكم به الشيرات. كيما قلت لكم العرايس اللي راهم يجهزوا كاع وباغيين يشرو باغور في ضربة. كاينه اللي ما تبغيش تشري سلسله طويله ولا تقول لك نشري باغور منه نلبسه كل يوم ومنها نلبسه في العراس. الخاتم ماسيف، المنقوش ماسيف، والبراسلي تاني ماسيف، والسلسله راكم تشوفوا فيها قدامكم بزاف شابه. هذا الشيرات حاسبه ب980 للغرام. عندكم كي داير، شوفوا عندكم الشيرات. لو كان جا صافي ما فيش لي بيير يفوت مليون شيرات. وبغيت نعطيكم معلومه، الشيرات الذهب تاع الكسيبه كيما الذهب تاع العرس، الباغور تاع العرس والخاتم تاع الخطوبه دائما يجي فيهم لي بيير، وبزاف يشروهم عادي بلا ما يحوسوا على لي بيير. علاش؟ خاطش يقول لك ما نبيعوهمش هادو الصوالح، يقعدوا عندنا سوفينير ولا يقعدوا لولادنا ولاد ولادنا، ما يهمش الا كان فيه لي بيير ولا لا. نروحوا الموديل الزاوج بخاسك يشبه له بصح في الموتيف يتبدل. عندكم كي داير هذا 36 مليون، هذا 36 مليون، الوزن تاعو 33.4 غرام. هذا طاليان الشيرات. سيرتو مع لي سواري الشيرات يجو غايه ما تامنوش عقلكم، يجو بزاف شابين. عندكم ما شاء الله جاي تاني رزين ويتحط هكا ديريكت، ما يتعوج ما يدور ما والو. كيما عيد نحاول نعوجها لكم باش تشوفوه غاية، مي ما بغاش يدور. والسلسلة تاني ما شاء الله شابة، مناقيشه سامبل وظريفين ملاح للدوم. نروحوا للموديل هذا تاني. هذا تاني الشيرات عندكم كي داير هادوك ماشي لي بيير ولا هذاك اور بلون شيرات. عندكم كي طابعه جاي بزاف شباب ما شاء الله. شوفوا سيرتو اللي يبغوا الذهب الابيض والذهب الاصفر وكاع جاي ما شاء الله. السعر تاعو شيرات هذا 41 مليون فيه 42 غرام. عندكم مناقيشه شابين. شوفوا الشيرات تاني السلسله جايه شابه. نروحو تاني الشيرات للموديل هذا اللي عجبوني مناقيشه والبراسلي تاعه بزاف شابين. عندكم هذا الشيرات السعر تاعو 41 مليون والوزن 45 غرام. هذا الشيرات راح حاسبه مليون للغرام. هذا طاليان ماشي لوكال. كما قلت لكم الذهب الايطالي يختلف، راني غير نعاود ونعاود ونعاود. اللي كملوا الفيديو وسمعوني شهدرت اللهم بارك، واللي ما سمعونيش الله غالب. عندكم الشيرات كي مخدوم جاي بزاف شباب. شوفوا جاي يتعوج. دوك نحاول نوري لكم غايه الموديل. شوفوا الشيرات كي يتعوج وجاي شباب، زعما انا عجبني هذا الموديل. عندكم تاني البراسلي تاعه جاي ستيل غورمات، ما فيه ني سلك ني والو، كيما لي بغاسلي اللي شفتوهم معايا دروك زعما كاع شابين ما شاء الله. عندكم نروحوا لاخر موديل الشيرات واللي هو هذا اللي راكم تشوفوا فيه تاني بزاف شباب، خدمته ما شاء الله. شوفوا مناقيش تاني جايين سامبل وشابين. السعر تاعو الشيرات هذا ارخص واحد في لي موديل اللي شفتوهم معايا في هذا الفيديو. السعر تاعو 26 مليون و500 والوزن تاعو 27 غرام.
سمحوا لي الشيرات لافوا راهي كاع رايحه ديجا. قلت لكم في الفيديو القصير، قلت لكم ما رانيش عارفه اسكو راح نحط لكم هذا الفيديو ولا لا. المهم الشيرات كيما شفتوا لي موديل هادو هما تاع اليوم، ان شاء الله يكونوا عجبوكم واستمتعتوا معايا بالفيديو تاع اليوم. دروك ما بقى عليا غير نقول لكم تهلاو في رواحكم. نلتقي ان شاء الله في فيديو جديد وموديلات جدد. واي موديلات بغيتوا تشوفوهم خلوا لي تحت في التعليقات، واي محتوى اخر خلوا لي تاني تحت في التعليقات. ودروك نقول لكم تهلاو في رواحكم، الى اللقاء ان شاء الله.